بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سجد وجهي إليك وتوكلت عليك منك قوتي وأنت عصمتي يا رب العالمين. اللهم صل على محمد المصطفى وعلى علي المرتضى وعلى الأئمة الأطهار وعلى حجة الأمر صاحب الزمان والعصر إمامنا الحاضر الموجود مولانا الشاه إبراهيم الحسيني. اللهم لك سجودي وطاعتي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. اللهم يا مولانا أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. حينا ربنا بالسلام وأدخلنا دار السلام وأدخلنا دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا مولانا منك مددي وعليك معتمدي. إياك نعبد وإياك نستعين. يا علي بلطفك أدركني. لا إله إلا الله محمد رسول الله. علي أمير المؤمنين علي الله مولانا الشاه إبراهيم الحسيني الإمام الحاضر الموجود. اللهم لك سجودي وطاعتي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. لا إله إلا الله الحي القيوم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق اليقين. لا إله إلا الله مالك يوم الدين. لا فتى إلا علي. لا سيف إلا ذو الفقار. توسلوا عند المصائب بمولاكم الحاضر الموجود الشاه إبراهيم الحسيني. اللهم لك سجودي وطاعتي. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون
يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وارزقنا وارحمنا بحق رسلك المقربين وأئمتك المطهرين وبحق مولانا وإمامنا الشافعي الحسين. اللهم لك سجودي وطاعتي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وسهل أمورنا وارزقنا وارحمنا إنك على كل شيء قدير. يا علي يا محمد يا محمد يا علي. يا إمام الزمان يا مولانا أنت قوتي وأنت سندي وعليك اتكالي يا حاضر يا موجود يا شاريم الحسينين. أنت الإمام الحق المبين. اللهم لك سجودي وطاعتي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم بحق محمد المصطفى وعلي المرتضى وفاطمة الزهراء والحسن والحسين. اللهم بحق مولانا علي مولانا الحسين مولانا الزين العابدين مولانا محمد الباقر مولانا جعفر الصادق مولانا إسماعيل مولانا محمد بن إسماعيل مولانا وفي أحمد مولانا تقي محمد مولانا رضي الدين عبد الله مولانا محمد بن المهدي مولانا القائم مولانا المنصور مولانا المعز مولانا العزيز مولانا الحاكم بأمر الله مولانا الظاهر مولانا المستنصر بالله مولانا النزار مولانا الهادي مولانا المهتدي مولانا القاهر مولانا حسن على ذكره السلام مولانا أعلى محمد مولانا جلال الدين حسن مولانا علاء الدين محمد مولانا الدين خير الشام مولانا شمس الدين محمد مولانا قاسم شاه مولانا إسلام شاه مولانا محمد بن إسلام شاه مولانا المستنصر بالله مولانا عبد السلام مولانا غريب ميرزا مولانا بث عليم مولانا مراد ميرزا مولانا ضيف قار علي مولانا نور الدين علي مولانا خليل الله علي مولانا نزار مولانا السيد علي مولانا حسن علي مولانا قاسم علي مولانا عبد الحسن علي مولانا خالد الله علي مولانا شاه حسن علي مولانا شاه علي شاه مولانا سلطان محمد شاه مولانا شاه كريم شاه وبحق مولانا وإمامنا الحاضر الموجود الشاه رهيب الحسيني
ارحمنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير والحمد لله رب العالمين. اللهم لك سجودي وطاعتي